السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنقوم بعمل قفل إسورة بالخيط سهل وبسيط. ملاحظة: ضروري أن نترك أطراف الخيوط طويلة لأجل هذا العمل. كما تشاهدون، نأخذ الطرف اليمين من الخيط، نديره فوق أصبعنا كما المرة الأولى، الثانية، ثم للمرة الثالثة، ثم نخرج 3 مرات. نخرج هذه الدوائر الثلاث التي صنعنا بهذا الخيط من الأصبع، نخرجها من الأصبع، ثم نمرر ذلك الخيط المتبقي من وسطها، ثم نخرجه من الجانب كما تشاهدون في الفيديو، ثم نجر ذلك الخيط ونحاول أن نجمع تلك الخيوط في الوسط. نجر الخيط ونجمع الخيوط في الوسط. سهلة وبسيطة في أقل من دقيقة. نحاول أن نجره جيدا. كما ستلاحظون، الجانب الأيمن من الخيط، هذا الجانب، لا يتحرك، بينما الجانب الأيسر هو الذي يتحرك. نتحكم في الخيط بالجانب الأيسر. أنا الآن أجربه على يدي كي أقيس الخيط الجانبي، الخيوط الجانبية، كي أقوم بقص الأطراف وأضيف حبات الخرز في الجانب.